وبركاته. ديما بمعلومه جديده مرتبطه بالحاسوب. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على مثلا البيسيات اللي كيجيو جداد كيكون فيهم واحد لا بارتيسيون سي كتكون مجموعه. يعني مثلا كيكون عندي 500 جيجا في الديسك ديال، يعني كتبقى ديك 500 جيجا كتكون عندي في بارتيسيون وحده. يعني في لوكال اللي وقع عندي مشكل مثلا كيولي عندي لا سوفغارد ديال لي فيشي كنسوفغارديهم كلهم في السي. الاحسن هو نديرو واحد البارتيسيون دي ولا بارتيسيون داتا اللي كتكون سيباري على السيستيم. حتى الا وقع ليا مشكل مثلا في السيستيم كنرجع لديك البارتيسيون ديال الداتا. هذه في حاله الا ما كانتش عندي بسيط الامر جدا، كنمشي لبوست طرافاي. فوق من بوست طرافاي يعني مثلا الا كان عندي في البيرو ولا سميتو كندير عليه بوطون دروا، كنلقى واحد الكوموند جيري. كنكليكي على ديك جيري كيطلع لي واحد لافوينت اخرى كيكون فيها جيستيون دي ديسك. هذيك جيستيون دي ديسك كنلقى فيها الديسك ديالي بلا طاي اكزاكت اللي فيه. سا سيفي اني نكليكي عليه مثلا بوطون دروا على هذيك الفوليوم ديالي، وكنلقى واحد غيدوير لو فوليوم. يعني كنقول غيدوير الفوليوم يعني كنقص من لاطاي ديالو. كنقص لاطاي على حساب داكشي اللي بغيت انا. مثلا بغيت 20 جيجا 30 جيجا 100 جيجا كنقصها وكنفاليدي اوتوماتيكمون كيكري ليا بارتيسيون اخرى. يعني كيولي عندي سي سيباري وكيكون عندي دي مثلا الداتا حتى هي مسيباري عليها باش نحط فيها لي دوني تاعي وتكون معزلين عن اي موديفيكاسيون ولا اي مشاكل وقعت في الويندوز. يعني لي دوني تاعي على الاقل ما كيتقاسوش، الترجمه ما كيتقاسوش. يعني هذه بالنسبه للناس اللي عندهم سيسيون وحده بارتيسيون وحده عفوا. هاد المساله اللي خصهم يديروا هي من الاحسن ديما خصها تكون لانها مفيده جدا. بالنسبه في لا جيستيون، يعني بعض المرات مثلا كيقول لك واحد السيد راه مثلا عندي انا في الديسك ديال مثلا 500 جيجا وكندخل بوست طرافي كنلقى واحد لا بارتيسيون بوحدها اللي كاينه فيها مثلا 150 جيجا ولا 200 جيجا، داكشي الاخر ما كاينش. نفس الشكل باش نغيدويو لاطاي ديال الديسك ديال كنديرو بوطون دروا على بوست طرافاي ماشي وسطو كنقولوا عليه يعني فوق منه جيري، وكنمشيو جيستيون دي ديسك اوتوماتيكمون تما كنلقى واحد الفوليوم بالكحل نو الوي. هذا كنديرو عليه بوطون دروا وكنزيدوه كون فوليوم كيولي طالع لنا الديسك ديال كومبلي. يعني كيولي ما وقعش عندنا غير داك الفوليوم اللي دار. يعني في هاد لوكاش كيوقع ملي مثلا كنفورماتي البيسي كنكري واحد البارتيسيون مثلا سي هي الاولى بارتيسيون كيكون بارتيسيون هي ديال ريزيرف. كيكون هاد لي بارتيسيون في ويندوز 7 اما ويندوز كيكون فيه بزاف ديال لي بارتيسيون كيكريهم هو راسو دي فوليوم مختلفين. من بعد ما كنكريش داكشي اللي بقى ليا في الديسك ديالي، يعني كنكري فقط السي وداكشي الاخر كنخليه. فهاد لوكا هذا ملي كيدخل البيسي كيولي كيعطيني السي ودي ما كايناش لا بارتيسيون الداتا ما كايناش. يعني كيولي عندي البيسي مثلا فيه 500 جيجا ولا فيه انطيرا كنلقى مثلا 500 جيجا اللي طلع عندي 500 جيجا اخرى ما كايناش. يعني كما قلت الحل هو نمشي ديما بوطون ضربه على بوست طرافاي وجيري جيستيون دي ديسك. الا لقيتها كحله كندير عليها فقط بوطون ضربه كنكري داك الفوليوم صافي. اون فوا كنكري كيتزاد عندي اوتوماتيكمون في بوست طرافاي ديالي وكنولي كنستافد من الديسك ديال توتالمون. شكرا.